بسم الله الرحمن الرحيم. سماحة الشيخ حفظه الله، في بعض السيارات تكون سماعات المسجل مساوية للأقدام، وقد توضع الأقدام والحذاء على السماعة. السؤال هو: عندما يشغل القرآن ألا يكون مثل هذا الاستماع امتهان لكتاب الله؟ وهل يقاس هذا الفعل على فتواكم على من يمد أقدامه أمام كتاب الله؟ نرجو التوجيه والله يحفظكم. إذا كانت السماعات كما ذكرت تحت الأقدام أو حذاء الأقدام فإنه لا يفتحه على القرآن الكريم، لأن كون القرآن الكريم يسمع من تحت قدم الإنسان أو من حذاء قدم الإنسان لا شك أنه به إهانة للقرآن. وإذا كان الإنسان لا بد أن يستمع إلى القرآن فليرفع السماعة يجعلها فوق. نعم.